المتساهم الآخر اسمه محمد شماس. الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام والإيمان، ولك الحمد أن جعلنا محمد عليه الصلاة والسلام. أما بعد، إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا، فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله العليا والله عزيز حكيم. عن النبي صلى الله عليه وسلم: لو كنت متخذا عن أمتي خليلا لاتخذت أبا بكر وأخي وصاحبي. إخواني المتحابين في الله، إنه لمن الغبطة والسرور أن وفقني الله تعالى بأن أقوم بين أيديكم، وأريد أن ألقي أمام حضراتكم بعض الكلمات حول المناطق أبي بكر رضي الله عنه. وثاني اثنين إذ هما في الغار المنيف وقد طاف العدو به إذ صعد الجبل، وكان حب رسول الله صلى الله عليه وسلم قد علموا من البرية لم يعدل به رجلا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أصبح منكم اليوم صائما؟ قال أبو بكر رضي الله عنه: أنا. قال: فمن تبع منكم اليوم جنازة؟ قال أبو بكر رضي الله عنه: أنا. قال: فمن أطعم منكم اليوم مسكينا؟ قال أبو بكر رضي الله عنه: قال: فمن عاد منكم اليوم مريضا؟ قال أبو بكر رضي الله عنه: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما اجتمعنا في امرئ إلا دخل الجنة. لذلك فقد بشر رسول الله صلى الله عليه وسلم بأنه يدخل الجنة من جميع أبوابها الثمانية. إذا تذكرت شجوا من أخي ثقة فاذكر أخاك أبا بكر بما فعل. خير البرية أتقاها وعدلها، وأفضل الناس منهم صدق الرسل. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.